اهدي يا مشيرة، صلي على النبي. ما تقطعيش قلب أمك بقى أكتر من كده. اطلبي له الرحمة يا حبيبي، إن شاء الله يرحمه ويحسن إليه يا رب. يا حبيبي يا رمزي. إيه؟ قلبي وجعني أوي. بس والنبي بس، عشان خاطري، عشان خاطري. اسكتي بقى خالص كده، اطلبي من رحمة ليه؟ اللي قولي لي هي بتعيط ليه؟ دي نسيت تاني. علشان رمزي ابنك. لا يرحمه، يبشبش الطوبة اللي تحت راسه. طب أنا هقول لولاده إيه؟ لو سألوني قالوا لي بابا فين؟ هقول لهم إيه؟ ربنا يقويكي. هقول لهم إيه؟ ماسكي تمسكي يا حبيبي، مش كده؟ أنت كده بتعذبيه. شوفي كان بيحبك قد إيه، ما يستاهلش منك كده. هو يا حبيبتي، هو كان بيحبك أوي. شوفي كل الناس قاعدة بتعيط، إزاي كان محبوب؟ ده كان نسمة يا طنط. أنا عارفة. ده كل اللي يشوفه كان يحب. ده كان ملاك، ربنا عشان بيحبك جوزك الراجل ده. مشيرة، انت تعرفي الست اللي هناك دي اللي مقطعة نفسها من العياط؟ تعرفي يا ماما؟ تعرفي الست اللي قاعدة هناك دي؟ كانت زميلتي في المدرسة دي، حتى ما جاتش عزيتك. استني اسأل لبيب. لبيب. ايوه يا اطمني، انا حسبت البوفيه والمقريين. خلاص خلاص خلاص، انت تعرف الست اللي هناك دي؟ ستي مين؟ نهار اسود، ما خدش بالي يعني. طب روح اعرف لي. حاضر. حد من قرايبه. ايه اللي جابك دلوقتي؟ امشي ابوس ايدك، خلي الليلة تعدي. انا هروح اشوف دي. اسمعني يا هادي، ما امشي دلوقتي. نتكلم. سعيكم مشكور، ذنبكم مغفور. الباقية في حياتك بقاء لله وحده. قطعتي بيا يا رمزي. قطعت ايه حضرتك؟ انت كنت تعرفي رمزي؟ هروح الحمام عشان بدور عليه من الصبح. استنى يا لبيب. قال لي اعرفه. انا اعرفه كويس جدا، اعرفه قوي. تعرفيه ازاي يعني؟ مش فاهمه. رمزي كان. لا لا، رمزي ما كانش ولا عمره هيكون يا هاني، ما تقوليش كده، عيب. في ايه يا لبيب؟ مفيش يا هاني. ايه يا مدام في ايه؟ رمزي ده كان جوزي. كان ايه يا حبيبتي؟ انت مجنونه ولا انت نصابه؟ مين بعتك يا حبيبتي؟ انا مش كذابه ولا نصابه، انا بقالي 5 سنين ساكته عن حقي وما اقولش ان انا مراتي. انت في بيتي هنا ما تعليش صوتك. انت مين انت؟ انت جايه تعملي ايه؟ انا مراته. مرات مين؟ انت اتجننتي في مخك؟ انا عارفه حركات الافلام الابيض واسود دي قديمه يا مدام، الزوجه التانيه تبان دايما في العزا. انت جايه هنا تمثلي؟ بطاقتي اتفضلي. دي يا حبيبتي مزوره، اسهل حاجه تتصور البطاقات. مش مزوره، وانا كمان عندي قسمه الجواز وشهاده ميلاد الولاد وكل اللي يثبت انه رمزي كان جوزي. مطنطة يا لبيب. نبيل مين يا هانم؟ عيب عيب لما تقولي لي نبيل وانت ما تعرفنيش. نبيل انطق انطق، دي عارفاك. هانم مين دي؟ هانم ما اعرفهاش. بتقولي يا نبيل؟ بتقول لك يا لبيب. قالت يا نبيل. انطق. عيب عيب لما تقولي يا نبيل. انا ما تقليش يا نبيل ابدا. بس امشي اطلعي بره البحر. مش خارجه، مش خارجه من هنا. انا في عزا جوزي، مش خارجه. جوزك في عينك، اطلعي بره يا بيت. يا نهار ابيض، ارميها بره، لا هجيب لها البوليس دلوقتي. يا حبيبتي يلا يا ماما. يلا حبيبتي يلا. هي كل واحده جايبه بطاقه مزوره وتصرف العزا فجاه تقول لك انا زوجه؟ الراجل راح خلاص، الراجل مات خلاص. بعدين نبقى نشوف ده. بس يا حبيبتي انتوا بتزعقوا ليه؟